السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة سهى تيبس. السلام عليكم. اليوم راح نحكيو على sujet très intéressant surtout pour les étudiantes, plus précisément les étudiantes sages-femmes ولا les paramédicaux. Le sujet تاع اليوم اللي راح نحكيو فيه هو comment choisir le thème de mémoire de fin d'études. En général أصعب étape في الميموار هي l'étape تاع le choix du thème parce que déjà ما نكونوش نعرفوا la méthodologie، يعني نبقاو هكا وهكا وحيرين ومنا. أهم deux sources pour les thèmes de mémoire هي l'expérience personnelle، يعني الحوايج اللي نشوفوها في الستاج et la lecture. راح نحكيو درك على l'importance تاع la lecture. En général حتى شفتي حاجة في ستاج وعجبتك وبان لك هذاك هو لو تيم اللي راح ديريه في لا فان ديتود، مي لازمك ديفلوبيه. كيفاه ديفلوبيه؟ بار لا ليكتور، تروحي تهزي لي زارتيكل من الانترنت. ودرك نروحوا لا ليست دي كيستيون كنت وجدتها بور فوز ايدي في لو شوا دو تيم. اول كيستيون هو اسكو لو تيم اي نوفو، يعني التيم اللي راح تحكي عليه حيجيب حاجه جديده، فيه حاجه ما حكاوش عليها ديجا من قبل، يعني il faut respecter دايما la notion de nouveauté في le thème تاعك. La deuxième question, est-ce que ce thème répond au désir personnel des chercheurs, yani tout simplement habite le thème ou pas. La troisième question, est-ce qu'il y a-t-il des sources d'informations. c'est une point très important، يعني مش كحديري thème بعد ما تلقايش منين تشارشي، ما تلقايش منين تجيبي les informations، يعني راح تحصلي صح. La quatrième point هي l'importance de cette recherche ici bénéfice scientifique et social، يعني راح تديري حاجة اللي راح تجيب فايدة على المجتمع ومام تكون عندها فائدة علمية، مش حاجة مش نيمبورت كوا. ودرك نروحوا لي كريتير اللي لازم نديوهم بعين الاعتبار في لو شوا دو تيم. كاين بليزيور كريتير، حبيت نحكي جوست على البليز امبورطون. كما ديجا قلنا لو ديزير بيرسونيل، يعني حبيتي هاد لو تيم وفريمون حابه تخدمي بيه وحابه توصلي بيه النتيجه. aussi les capacités personnelles، يعني عندك القدرة باه تروحي ديبلاسي باه ما نباليش كيلكو سوا، يعني كاباسيتي فينانسيير مام حتى انتيلكتيال، فهمت؟ يعني قوة الملاحظة والإبداع. ان autre critère aussi، يعني لو تيم اللي حتحكي عليه ما لازمش يخرج على سبيسياليتي بروفيسيونيل تاعك، يعني انت ساجفام مش حتروحي تحكي على حاجة تاع فيزيك، ولا لازم عنده علاقة بلا بروفيسيون تاعك. وصلنا لأهم كريتير واللي هو لو طون، يعني لازم تخيري ان تيم دو ميموار اللي عندك الوقت الكافي باه تخدميه، مش تخيري ان تيم دو ميموار من الفضاء الخارجي وتقعدي 3 سنين ولا 4 سنين باه تخدميه، امبوسيبل. جو ريغول. ان autre critère très important واللي هو la valeur scientifique des thèmes، يعني حتخيري au moins thème اللي عنده valeur، مش n'importe quoi. Il faut prendre en considération aussi l'abondance des sources et des références. ما لازمش تخيري تام اللي من بعد تقعدي حاصله منين تجيبي لي انفورماسيون. شفتوا اكتر حاجه ممكن تدمركم هي انكم تحوسوا ما تلقوش. فريمون جو ديكونساي انكم تخيروا تام حتى يكون جديد تو ما تلقاوش فيه لي انفورماسيون، غير حبسوا. كيما تشوفوا هذه هي لا بيبليوغرافي تاع مون تيم دو ميموار، هادو هما لي سورس اللي جبت منهم لي انفورماسيون اللي حطيتها في هاد لو ميموار. ان autre critère واللي هو très important aussi هو لازم تخيروا ان سوجي ريستران، يعني السوجي تاعكم احصروه في جوست حاجه بسيطه خضا باه تربحوا الوقت، باه تقدروا تمدوا فيها لو ماكس تاعكم. باغ اكزومبل مش كيما تحكي على دي فاكتور، مش كيما تحكي على فاكتور واحد برك، باسكو كي حتحكي على فاكتور واحد برك راح تمدي لو ماكس تاعك، راح تحطي دي انفورماسيون اكثر. دونك انا من تجربتي شخصيا ننصحكم انكم تحصروا لو تيم تاعكم على قد ما تقدروا، باسكو كي تحكوا ما تحكوش اون جينيرال، ما لازمش يكون فاست، خلاه كي يكون فاست قادر تغلطوا قادر تنساو. دونك من الاحسن انكم تخيروا ان تيم تري ريستران. كيما شفتوا لو تيم دو ميموار تاعي يعني ماهوش بيرفكت مي تري ريستران، يعني حكيت على حاجه واحده فوالا. باغ اكزومبل تقراي الريزومي حتى فهمي الميموار، تقراي aussi la conclusion. تقراي la conclusion، ها جوست
بتيت كونكلوزيون، راح تفهمي وسي الميموار على واش يحكي، راح تفهمي الحوايج تري امبورطون اللي كاينه في الميموار، مش محتم تقريه كامل. الانتروديكسيون سي كيف البروبليماتيك وسي كيف. دونك من تجربتي الشخصيه ننصحكم انكم ديروا ان تيم ريستران. اي enfin يعني لو تيم اللي تخيروا لازم يكون il convient la situation بوليتيك ايكونوميك سوسيال تاع لا بوبولاسيون، يعني ما تجيبوش حاجه من الفضاء الخارجي ونحن عايشين في الجزائر، لازم تحكوا على حاجه اللي تكون مقبوله في المجتمع. وصلنا الى نهايه الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا.